بهاللحظة اللي عم نحكي فيها في حد سعيد وفرحان، وفي حد حزين وزعلان، في حد عم بيستمتع بالحياة، وفي حد مسحوق ومطحون وما بيعرف معنى الحياة. بهاللحظة اللي عم نحكي فيها في حد عم بيعاني المرض والألم، وفي حد عم بيعض أصابعه ندم، في حد صبر ونال، وفي حد صبر ولا أي شيء طال. بهاللحظة اللي عم نحكي فيها في حد إجا على الدنيا وفي حد ودعها. هي هي الحياة، ولازم نعيشها بكل ما فيها، بحلوها، بمرها، بفرحها، بزعلها، بيسرها، بعسرها، لأنها بعمرها ما وقفت عند حد ولا رح توقف عند حد. وقارن مشاكلك بغيرك، يمكن تطلع أخف من غيرك بكتير ويمكن لا، بس ما عندك حل إلا إنك تعيشها وتطمح للأفضل على قد ما بتقدر.